OK، دوك نفتحوا la room للناس. رحت انا مقبله هذيك تاع مقبله لونيسي، والله راه بالك j'étais pas، ما على باليش. ما لقيتكم كاع مطفيين. اسمح لي دقيقه. السلام عليكم، أزول فلاون، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الاخ حسن عدلي يتكلم من غرفة Cité les Dunes، حي الكتبان، الغرفة العائلية المحترمه. راه معنا الاخ الكريم خونا ابراهيم غاناس. اهلا بك خويا ابراهيم. الله يسلمك. ابراهيم، غير ما تهضروش معاه، الماكلة مازال ما هبطتش. والله غير هبطت، والله غير رحت صليت، رحت الجامع صليت. الله يبارك، الله يبارك. الله هو ça va، انا مشيت شوية هبطت شوية، ça va. نعم ça va. نعم، الغرفة راهي مفتوحة للجميع، اللي يكمل خدمته، قرايته، sport تاعو، اللي يحب يهبط الماكلة مرحبا به. واش نقولوا اليوم؟ ان شاء الله مبروك على الحراش كي لقات المدرب تاعها، l'entraîneur، الرجل المناسب في المكان المناسب وفي الوقت المناسب. الحق في الوقت اللي راهم خاصة هاربين 7 points، راهم retard 7 points، mais ان شاء الله يلحقوا. واش نقولوا؟ عندها 10 jours في بالي نمتها، ماشي في درت une annonce، قلت ان شاء الله لونيسي هو اللي يحكمها وحسين عزيزان هو l'adjoint ديالو، والحمد لله اليوم بالذات خرجت باللي خالد هو حكمها، انسان تاع الحراش، انسان معروف عالميا، لعب international، لعب مع الحراش، لعب national، حكي راهو مدرب في كندا، عنده تلاميذ تاعو تاع الرياضة في كندا. وشنو عزم كما نقولوا حنا، دار la motivation هذه كيف جابها وراح يديها للحراش. واش نقولوا له حنا؟ جميع les supporters، من فضلكم، من فضلكم، من فضلكم، سيو عطوا له وقت، ما نحونا هذيك الهضرة تاع الصطاد والطياح وش سمعناكم وشفناكم، خلوه يخدم من فضلكم، من فضلكم، من فضلكم. ها واش نقولوا. والاخضر انسان طيب راكم تعرفوه، mais عنده حاجة قلنا له لازم يخبط يدو في طابله. دوكا هادو les joueurs لازم يوقفوا دوكا، ماشي اللي يجي يعيط نخرج ما نديرش واش، خلاص دوك الحق الوقت اللي جا كما قلت انسان عنده تقنيات، عنده كما قلت خبره، معروفة الخبرة تاعو بلا ما نهضروها، قادروا احترموه، راهو كي خوكم كي باباكم. وان شاء الله الحراش دير ال possible تاعها كيف تضرب ضربه صحيحه، ما نقدرش نقولوا تطلع ولا تهبط، non، mais راهو جا الانسان اللي ان شاء الله يسقي معاه شو. ان شاء الله، ان شاء الله. ونشكروا بزاف بزاف ال team تاعو اللي خيرهم اللي يخدموا وخدمه صحيحه، الحمد لله. ابراهيم، كلمة لك، اسمح لي. ان شاء الله. D'abord, on remercie le staff technique gars qui ont donné, qui ont fait confiance لخونا comment il s'appelle؟ خالد. خالد، داروا فيه ثقة، وليد ال club، donc je sais pas، ما عندنا ما نقولوا عليه، نعرفوا عليه غير الخير. C'est un gars du domaine، c'est un gars تاع ال sport، وليد فاميليا مربي. Donc واش نقول لك انا، ça ne peut pas باش نتفاهموا. Donc حنا خلطنا شوية في البالون ثاني، ça ne peut pas être غير l'affaire تاع خالد برك. خالد قال له يد وحده ما تصفق، لازم un entourage. Donc هذا le travail، c'est un travail de groupe، c'est il faut que tout le monde soit collectif، collectif. Oui. Exactement. Donc فيها le bureau، فيها le staff، فيها les joueurs، فيها l'entraîneur. خالد ما ينجم ياسوري لهم غير l'aspect technique، il peut pas assurer l'aspect financier. هو يستقب خدمته، mais il faut que les gens soient derrière. مادام ils l'ont désigné، ثيقوا فيه، الحمد لله. C'est déjà un très bon signe، c'est un très bon signe pour الحراش. حنا الحراش ما نتمناو لها غير الخير. رانا ولادنا، راهي حومتنا ايوا. تربينا مع، كبرنا مع الحراش، كبرنا مع الحراش. C'est le club، c'est le club de notre cœur كيما قالوا، c'est une deuxième famille لينا. دوزنا صغرنا les stades، من نتبعوا ونروحوا نكونوا معاهم. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله هذا فالخير، فالخير، parce que les choses maintenant c'est جابوا ولادها et que les gens soient derrière، les supporters، le staff، كاع يعاونوه يعاونوه. و je pense que Lounici، donc il vient de prendre l'équipe هكذاك تسمى en cours de chemin، il sape des joueurs، c'est pas lui qui a fait le choix، c'est pas lui qui a fait la préparation كاع. Donc هو كيما قال لك مقبل، كان هذا كنت نسمع فيكم، c'est-à-dire que هو il tape pour la première place، عنده الحق، قال اضرب le maximum pour avoir le minimum. لكن ما il a tablé sur le maximum على la première place pour au moins ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله le maintien، pourquoi pas la première place، parce que 7 points، 7 points، c'est pas loin. Bien sûr ماشي بعيد. يا خا ماهمش بعاد. لا شوف، deux matchs يخسروا deux matchs الاخرين، ça y est خلاص. Le football n'a jamais été une science exacte. لا، ça n'a jamais été une science exacte. Donc حنا ان شاء الله يبقاو في ال maintien و meilleur encore le titre. ماذا بينا حراش تولي بلاصتها، ما راهيش في بلاصتها، c'est pas حراش، c'est un grand club, faut le dire. Donc خرجت des grands clubs, c'est une école, c'est une école, c'est une école. واحد ما ينساش ثاني elle a formé pas mal de joueurs، منهم خالد، de grands joueurs. Elle a donné pour l'équipe nationale، مدت pour les clubs، elle a donné aux clubs. JSK كان c'était le puisard تاع la JSK. مثال كان JSK، combien de joueurs تاع الحراش راحوا المدان. كان هذاك ال gardien واحد اسمه، y avait le gardien, très bon gardien ثاني فتال ولا je me rappelle plus son nom. Donc انا بعيد، عندي 27، ما شفتهمش. Donc يجاوبوا كانوا يسمعوا فينا. Donc je نقول لك لونيسي، il faut lui donner le temps d'abord. Parce que c'est un travail de longue haleine, c'est un travail de longue haleine. ماهوش لونيسي ما عندوش خاتم سيدنا سليمان. ماشي ils vont attendre de lui, non. هو وحده il pourra jamais rien faire. لازم le staff déjà, son staff qu'il a choisi، لازم يكونوا عندهم le même objectif، لازم le bureau soit derrière chaque. شوف كيما نقول لك، c'est un travail de كل واحد لازم يلعب le rôle تاعو. Et puis quand ça marche derrière, ça ne pourra qu'avancer devant. ما اكذب عليك. هذا العام bon كيما قال لك il a désigné une personne pour superviser les joueurs. Deux, عنده deux, oui. Les joueurs, ils vont superviser, c'est une bonne initiative, déjà حاجة مليحة. Donc هنا تفهم باللي لونيسي il est en train de préparer un travail à long terme. Ah, ouais, très bien. C'est qu'à la dans l'immédiat, il ne peut pas avoir des résultats dans l'immédiat. Bon, ولا ربما احنا ماذا بينا le miracle. Mais il a été très clair, c'est-à-dire que هذا العام c'est le maintien ou à partir de l'année prochaine, il faut le laisser travailler. C'est un gars du domaine تاع football، سبحان الله، لونيسي il est connu mondialement، ماشي كان في l'équipe nationale. C'est un très bon joueur، متخلق، وليد فاميليا، انسان الحمد لله، il a créé une académie. ماهوش من ولا يجيب يدير خدمه كيما هذه. الخبره تاعو، son expérience, sa sagesse, son savoir، الناس ان شاء الله يكونوا معاه يعاونوه قدام. ان شاء الله اخوان حرصتوا اللي يردوها لنا بلاصتها وين كانت à sa place méritée, la place تاعها méritée. ابراهيم، bien bien، قلت الحراش يخلوها في بلاصتها. ابراهيم، même المولوديه راهي مبلوكيه، JSK راهي مبلوكيه، لازم كاع يخلوهم، ماشي غير الحراج، لازم يخلوا sport les sportifs. C'est le football, c'est le football algérien, c'est le football national. لا، ال problème au niveau national. يا نقول لك حاجه حسن، جاب ربي افر عقليات، c'est des mentalités ما نعرف، j'ai rien compris. جاو يديروا un entraîneur, 2 mois, 3 mois après ينحوه. اليوم قريت انا في اسمه في التلفزيون، président تاع المولوديه il s'est retiré، واسمو هذاك نغيز ولا مش عارف، il s'est retiré. خسر ماتش داروا عليه، خسر ماتش، شوف اللي فاتت داروا عليه. On peut pas avancer هكذاك، mais le football algérien pourra pas avancer. ابدا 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 من la fédération وهبط، مد البالون الناس، le terrain، الناس تاع ال domaine، donnez la chance aux gens يا خو. Quand il fait pas, سيه خو، اعطينو. Quand il fait pas l'affaire نحيه، ماشي tu l'écartes, tu le mets à l'écart وتبقى غير تكريتيكي فيه alors tu mets-le à l'épreuve، حطو à l'épreuve في la FAF، ابدا من la FAF لتحت. Mais les gens du domaine، عندنا des joueurs، سبحان الله، عندنا des joueurs، وراهم كاع les joueurs، وراهم les internationaux تاعنا، وراهم des gens qui ont fait de l'Algérie, qui ont fait du football algérien, ils l'ont fait، داروا له اسمه، داروا اسم au niveau mondial. سبحان الله، وراهم، ورا عصاد، ورا بن شيخ، ورا فرقاني، وراهم كاع ces gens-là. ورا يا مازال كنقولوا اللون، نقولوا حراش وراه طهار وراه سلمي. ابراهيم، زيد، رانا نهضروا غير على ال football، زيد l'athlétisme ثاني، les judokas, les boxeurs. لا، شوف. ما خلاوهمش يخدموا، ما خلاوهمش كاع، والله ما تفهم علاه. Le sport en général في الجزائر راهو مريض. انا واش راني نشوف، ce que je vois، هذه كاع c'est parce que ما عطاوش, ils ont pas mis les gens à la place qu'il faut. هذا ما كان. هذا وراهي جاية في la fédération تاعنا تبدا من تما. Mais les gens compétents à leur place يا خويا، وجوجيهم، خليهم يخدموا، جوجيهم، donne-lui les moyens، عطينو les moyens تاعو. C'est comme ça. باباك نقول لك اكتب لي برية ما نعطيكش ورقه، نقول لك اكتب لي برية ما نعطيكش ستيلو. والله. سبحان الله، باش تكتب، باش دير un écrit، لازم مخك يخدم، لازمك ستيلو، لازمك ورقه. Bien sûr, bien sûr. C'est un ensemble, c'est ça le football, c'est ça le football, c'est ça, c'est ça le football. يا خويا، واش نقول لك، دوك حنا نقولوا الحراش نشخصوا شوية الامور، بس احنا ولاد الحراش donc. يا خويا، اسمه لونيس، on souhaite bon courage يا خويا، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يجيب la touche تاعو ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. حنا و les supporters، كيما قلت، tu l'as bien dit مقبلات، tu l'as bien dit حسن، les supporters يخلوا الناس تخدم. يخلوها هذا. يخلوا الناس تخدم، خلونا مسبان. انا سمعت واحد، ابراهيم، سمعت واحد وقال quatre matchs اللي فاتت، quatre، كنت نتبع واحد كان يصور، هو اللي كان في الستاد ويصور هكذا، واللي جا طيح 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 الام تاع منا، طيح له بالام تاعو. يا محمد، عباك حشمت انايا، حشمت يا محمد. وشنو تحشم؟ عيط، زاد عيط ثاني كاع. هذا normalement de 6 mois الحبس. هذا بنادم طيح طيح طيح. العباد، شوف كي منا كي من هاد لونيتي على ils ont pas fait les beaux jours du football algérien، ما زهوناش. سبحان الله، il faut pas revenir, faut pas être ثاني واحد ينكر، ils ont fait les beaux jours du football algérien. سبحان الله، كنا نشوفهم في les terrains تزهق كي تشوف لونيسي balle au pied يروح، تشوف منا، تشوف اسمه مزياني، تشوف بلومي، بن شيخ. انا il faut pas être, il faut pas être ingrat. C'est bon، اليوم il est là، تسبو parce que il est de l'autre côté de la barrière، بصح ما تنساش بلي un moment donné كان هو يزهي فيك، c'est lui qui te rendait la joie، كان يعطيك الفرحه. ربي يهدينا باك، ربي يهدينا ويثبت الامور. يا عبد الله العظيم، ال peuple algérien ما يعرفش خدانا كاع. Même هو قال له نسيم، قال له est-ce que يعطوا، يقدروا يعطوك le contrat تاع 5 ans؟ يا قال لهم يعطوا لي 18 mois، يخلوني 18 mois نخدم، نخدم ضربه صحيحه، ومن بعد يبانوا بعد. C'est suffisant, c'est ça. يا وحنا خايف يبقى un mois, 2 mois, 3، ومن بعد يبداو كيما داروا المناد، la même chose، خلاوه خلاوه خلاه حتى مسكين صاي. خلي الحراس تريح، ما خلي ان شاء الله تجي تهبط تلعب مع ال CRD وتلعب مع ال MBA. والله العظيم. اذا حبوها. الحق اللي كاع. يا سبحان الله، ماشي هكذا خويا على les supporters. واش راك تجيب؟ Qu'est-ce que tu ramènes au club؟ انت واش راك تجيب لل club؟ Est-ce que tu contribues? Est-ce que financièrement راك c'est l'apport moral؟ C'est تحكم في ال terrain، تعمر ال terrain. ال joueur ماذا به يلعب dans un terrain plein دائما، بصح ما تجيش تعمر لي ال terrain باش تبني. كيما لوني انسان محترم يا حبيبي، c'est un père de famille, c'est un gars du football, c'est une personne qui a fait les beaux jours du football algérien. C'est un gars qui a fait les beaux jours, c'est un gars qui a fait les beaux jours تاع الحراش. ما نكروش الماضي تاعو. Même الشعب حنا مقيوسين براهيم، ماشي غير الفوق، même الشعب شوية لازم يريسبكتي، لازم يريسبكتي. قلت لك maintenant لونيسي il faut un soutien، لازم له un soutien من اللور. شكون le soutien؟ Le soutien, c'est le staff اللي معاه، l'administration et les supporters، لازم كان يكونوا معاه. اذا زعما لونيسي يضرب خاتم هكذا خطر يطلع لهم الحراش، لا، ما بوحدو il pourra rien faire. و dans l'immédiat il pourra rien faire. Il vient de récupérer une équipe قريب يخلص ال championnat. Les joueurs actuels, les joueurs donc il faut le dire, il faut le dire, des joueurs. Donc لونيسي il faut lui laisser، مادام c'est un gars تاع الخدمه، تاع ال terrain، تاع le domaine كاع، laissez-lui le temps يا خويا نجربوه. شوف، tu prends les cas بكري، ال football بكري، تحكم JSK، خالف، زيبوتكم، c'est des décennies, c'est des décennies. بصح JSK كيما ولات JSK ولات يا حبيبي. الوقت mondialement معروف. الوقت هذاك JSK c'était un club professionnel. الوقت كي كانوا les clubs amateurs، هما كانوا amateurs، mais le travail تاعهم زعما c'était un travail professionnel. سبحان الله، et visionné، تلقى داخل عندهم فوتوغراف تاعهم، caméra، des films كاع يصوروهم، يديروا les projections après fin match، بعد في la semaine ils font les projections, les erreurs. كانوا des mais خدموا، ils ont laissé à long terme، ماشي du jour au lendemain JSK. لازم له دوك الحراس، ربي يهدينا. احنا تشوف، خلينا entraîneur، تشوف président، خليك من l'entraîneur، président. Et ça commence par يشكي، يبكي يبكي. Voilà، je voulais pas le dire، ça commence par les présidents، parce que على شوف، président الى ال club ومن بعد يجيب l'entourage تاعو ال président ويجيب لك فلان. شوف، نقول لك حاجه، مادام tu ne ramènes pas des gens du club، des gens qui ont l'amour du club، ماشي des gens du club، parce que كان des gens du club، كانوا ولاد الحراش. الحراش حطت اليوم، انا je vais le dire parce que انا في قلبي هذه، الحراش اليوم راهي في الوضعية اللي راهي فيها، ولاد الحراش يديروا لها هكذا، ولادها، ما هو لا براني لا والو، ولادها اللي حطوها، حبوا ولا يكرهوا. بيناتهم ماشي متفاهمين، بيناتهم ماشي. هما اللي داروا لها هكذا، هما اللي داروا الحراش حتى هبطت المستوى الراي. C'est malheureux. قسما club كيما الحراش، c'était une pépinière خويا، c'était une pépinière. انا لعبت فيها minime، لعبت minime في الحراش، donc je vois à peu près. لعبت في les années 73 74، كان ذاك لونيسي اللي était encore jeune. انا لعبت مع متكور، مع 67 67. 73 74. Bon بعد حنا c'était les études، on pouvait pas، كاع الشيخ ما خلانيش، قال لك ما تنجمش دير sport وكذا. Bon، j'ai choisi، il fallait choisir، والحمد لله. كل واحد واش كتب له ربي في الدنيا هذه، كل واحد واش كتب له ربي في الدنيا هذه. Mais الحراش est dans nos cœurs خو، في قلبنا خويا. حنا ça nous fait mal parce que حنا on est des gens sages، نتفرجوا ونسكتوا. فهمت كيف؟ نعم سعيد، السلام عليكم سعيد. سلام. يا خو سعيد، لا تقدر تدخل، ادخل الله يسترك، نقصروا شوية على الحراش. سعيد، انا نهضر مع بوطالب سعيد واسمه. سالنا عليه بوطالب ابراهيم. ابراهيم، عيطوا له سعيد، انا نقول له سعيد. ابراهيم، راني بعثت لك l'invitation، الله يسترك راح تدخل. ابراهيم اللي très sage ثاني ابراهيم. نسينا ابراهيم. ما استنيتهاش من ابراهيم ثاني. ابراهيم بوطالب، واش خصهم ابراهيم بوطالب؟ Bon، لعب في CRB، لعب في CRB صح، ثاني il a fait des beaux jours تاع الحراش ثاني. Bien sûr يا خو. لا، علاش ما tu récupères pas؟ تحكم لونيسي، بوطالب، des gens، بايا. Bon، بايا je sais plus ce qu'il devient. من نهار درنا له le jubilé، je sais plus ce qu'il devient، est-ce qu'il est disponible ولا. Mais كاينين، il y a encore ولاد الحراش مازال، les anciens مازالهم. مزياني مزيان، qu'est-ce qu'il devient؟ لازم، il faut pas، شوف. لازم شوف حاج مزيان، ان شاء الله نقصروا معاه. ان شاء الله. ابراهيم. مزيان، il faut pas que ولاد الحراش، ولاد الحراش، les enfants purs، pas des enfants purs. كي واش dis les enfants purs؟ الناس اللي يحبوا خير للحراش، ماشي اللي يلعبوا في الحراش. ما اناش نهضر على اللي يلعبوا في الحراش، راني فاهمك. Parce que كان يلعبوا في الحراش، بصح كي يدخل في الرواج هذا يبداو يحوسوا على les intérêts تاعهم كاع، وما على بالوش بال club. يجي ينضرب مع الصاله faramineux و les intérêts و les avantages. Oui. انا نهضر ولاد الحراش، les gens qui ont الحراش، qui ont l'USMMC dans leur cœur. كيما لونيسي، يدير c'est un travail، tout un travail، oui، c'est il se sacrifie pour الحراش. هنا tu comprends بلي الانسان هذا il porte le club dans son cœur. فهمت كيف؟ ما il n'est pas venu pour des intérêts personnels، جا pour l'intérêt général، جا pour الحراش، جا pour l'USMMC، ما جاش لروحو. هو راه لاباس به، راه عنده académie، راه ما شاء الله. انا يجي تما كيدي السبان ويسبوه والمشاكل و la tension و la pression، راه مليح الى une académie. Mais مادام جا الحراش، مادام il s'est sacrifié، il a sacrifié son travail pour الحراش، تفهم الانسان هذا déjà il porte le club dans son cœur. لازم نعاونوه حسن، هذا الانسان لازم الناس تعاونوه. لازم الناس. حنا نخلو les messages، chaque fois نخلو les messages، وكي يكون bien خطره في كل 2 semaines ولا ان شاء الله ندخلوه يقصر، bien sûr. Oui، انا ماذا بيا كي تعرضوا بعث لي invitation، نقصر شوية معاه. صافي، واحد des fois، هذه يلا deuxième fois، صافي ابراهيم. دائما كي ندخل نلقاكم déjà عقبتوا. J'ai jamais eu l'occasion باش ندخل معكم هكذا dans le vif du sujet هكذاك. ان شاء الله كي تكون هكذا من بعد، وثاني كيما دوكا كي راهو دوك مشغول. نحكموا له وقت ان شاء الله، نشوفوا نهار يدخلوا ندير l'annonce une semaine avant، فهمت؟ Voilà, très bien. Et voilà, tu fixes un rendez-vous معاه. ان شاء الله. Tu annonces، دير l'annonce تاعك يا خويا، نقصروا شوية معاه، نشوفوا راه parce que ça nous fait mal au cœur، قسما عظما. ها ولينا ما نتبعوش، انا راح الحراش وليت ما نتبعش ballon. De temps en temps راني مع JSK parce que JSK. اه، JSK لازم لازم يا خو. من صغري انا نحب JSK، بصح انا دخلت الحراش من بعد. انا كي طيح الحراش الاخر والله غير ندعي فيه ربي دائما match nul، بس اذا ما نغضب لا منا كي كانوا يلعبوا الحق، والله يا حسن غير JSK. غير دائما نطلب ربي يخرجوا واسمو avec un match nul. زدنا تما الله غالب، JSK ثاني في قلبنا، ما محرش في قلبنا كيف كيف. لا، شفنا football ولينا ما نتبعوش، ولينا ما الحراش صراحة دوكا راه disparu. تشوف les résultats غير في الهداف وكذا، تشوف les résultats. JSK راك تشوف كيف تمرميده و incroyable، والله العظيم هذا c'est malheureux، c'est malheureux، c'est malheureux. Déjà الحاله في البلاد راك تشوف كيف des gens stressés، les gens، tout le monde est sous tension. La seule chose qu'on avait، c'était le sport. Le sport، on se défoulait. زادوا غرقوا علينا بعد les méthodes تاعهم، بعد السيرة راهم يسيروا. الانسان il préfère se retirer، ما يسمع ما يشوف ما يمرض، هذا خلي les gens يدبروا راسهم. حنا كنا نروحوا للستاد، كنا محترمين يا حبيبي، ندخلوا للستاد، نروحوا famille، نروحوا خاوه، نروحوا. ابراهيم ابراهيم، دقيقة دقيقه، حنا نهضر مع بوطالب، دقيقه، اسمح لي. نعم. Bloqué. هوية لا، ماذا بينا يدخل ابراهيم، ابراهيم خونا ابراهيم يا حبيبي. دخل دخل، هذيك خطره ثانية ما خطره عطيته ثاني. ابراهيم خونا ابراهيم déjà وليد حومه، وليد قبل من الحراش، قبل CRB، هو déjà تاعنا، c'est un ami d'enfance، كان يضرب بزاف عند خوان وعند جدو تماك في les dunes. ويا انت je voulais soulever موبيلا مع دوك الى راهم يسمعوه. Oui، انا راني في عين نعجة وكاين رحيم محمد. رحيم هو شوية مريض شويه. ماشي شوية مريض، راه مريض يا حسن، اللي قال لك شوية كذب، انا شافت عيني، ماشي يحكاو لي ولا. والله العظيم غير شفتو تا شنو غير تقطعت، قسما وعظم من غير تقطعت. شفتو القندور تشوف كيف ولا مسكين. Je sais pas ce qu'il a comme maladie là. الله غاد انا ماشي. جمال اللي كان مقبل، جمال رحمون هذاك صاحبو intime. هذاك اللي على بالو normalement. Il est malade، شوف حسن، il est malade، انا شفتو في عين نعجة ويمشي بعصا وواحد شيدو منا هكذا من، والله c'est pas possible، c'est pas possible. واحد كيما هذا دينا. صغير ابراهيم. صغير وندينا سيده مخلينو هكذا، normalement الدولة le prend en charge، يبعثوه l'étranger. SMMC ما نش عارف العقلية راهي في البلاد. الوقت بدل، نعم صح. والله العظيم انا pourtant والله ما نعرفها، بصح رحيم c'est la classe، classe جا bien مورانا، bien bien après، mais كي نشوف هكذاك. غير غير. J'aurais aimé qu'on fasse un appel اسمه محمد رحيمه، il faut le prendre en charge. والله يا خويا on est prêt، احنا انا والله je suis prêt، قسما وعظما. بصح je suis prêt à contribuer كيما حبوا، واش يقولوا on est là، واش يحبوا رانا معاهم. يا خويا c'est soit que ça soit. جمال رحموني هو اللي عنده كاع contact مع les joueurs. يا خويا يدخلوا contact معنا. بجمال ان شاء الله نديرو parce que. يا خويا شوف، يدخل جمال معنا en live، في ال live هذا، ونتفاهموا قدام. يا خويا، حاجة نجم نديروها. حنا كي نحبوا اليو اس ام ام سي، ما نحبوش اليو اس ام سي en tant que nom، نحبوا اليو اس ام ام سي بالغاشي اللي فيها، فاهم كيفاه؟ Bien sûr, oui. C'est déjà رحيم ثاني، c'est un gars qui fait les beaux jours تاع اليو اس ام ام سي. C'est un gars qui a fait les beaux jours du USMH، كان joueur ما شاء الله. Et on l'oublie. Voilà, maintenant tout le monde l'oublie. شي واحد est-ce qu'on scande son nom في les stades؟ Est-ce que راهم يجبدوا اسمه في les stades؟ Est-ce que واحد ذكروا في الستاد؟ خطره كان في le plateau، ومن بعد le plateau دوك كاع بلاطو، طفله كانت في النص وت poser لهم les questions تاع الضحك تاع الجزائر. واش قالت له؟ قالت له حبيت نسقسك سؤال. شوف شو la réponse، واش قالها بوبول، انا نعيطوا له بوبول. بوبول. قالت له واش صرا لك مع المولوديه هذيك الضربه؟ هذا ما كان، ها la question تاعها. قال لها والله ما نقدرش نقولها هكذا دوكا. قالت له معليش. قال لها والله هاي على جال l'audience، كيما واسمه، المتفرجين، راح نقولها. الحراش سحقاتو وكان يلعب عاد المولوديه déjà. قالوا له voilà، روح تسيني عند الحراش ومن بعد essaye ماشي تسيي، essaye، ومن بعد شوف. راه عند الحراش ماشي دراهم، كان يدي ال double في المولوديه عند الحراش. كي شاف les supporters واسمه بوبو اللي عيط عليك بوبو كاع، ستاد قلب. قال لهم والله غير على جالهم غير سينيت. قال لهم نعيش مع القليل وندير فيه ثقه، ولا نعيش مع اللي راني فوقانيين. خلى كاع دراهم، قال لهم غير الحراش اللي نرشك فيها. شوف، من المولوديه، كانت كبيرة مولوديه، باش تشوف قلبه مسكين عند الحراش مسكين، ودوكا راهم abandonnés كيما. تسمع une histoire كيما هادي. والله غير هو قالها، وكي نلقاها في يوتيوب نبعثها لك ان شاء الله. Le rôle des supporters, c'est ça. شوف، انا les anciens joueurs حالتهم دابا، il faut scander les noms تاعهم في les terrains. خويا، عيطوا في les terrains، faut citer les noms في les terrains. كي تكونوا في ال terrain، الشعب هذاك يعيط يفكروا. قالوا ان ديك اسمه تنفع المؤمن، ذكر الناس حبيبي. هي la FAF، يا le club، كان صحابه، كان ماشي هكذا. والله ماشي هكذا، والله ما هكذا، parce que شوف واش وصايل اليوم، واش وصايل محمد، ça peut صرا لواحد اخر قدامه. Très bien. والله ça peut arriver كل واحد، personne n'est à l'abri. باك يقول لك هذا والدنيا. والله شوف، قسما وعظم، ni l'argent ni le bonheur ni il faut شوف، il faut être riche de cœur، لازم واحد بقلبه. Oui. ان الله لا ينظر الى اعمالكم، بل ينظر، لا ينظر الى صوركم، بل ينظر الى اعمالكم وقلوبكم. Oui. الاعمال يا حبيبي، الاعمال. انا تشوف un gars كيما هذاك، قسما وعظم من غير ça me fait mal au cœur. والله ماذا بيا tu m'invites هذا السيد هذا اللي راهو معاه. دوك. يا خويا نقصر معاك، نشوفوا واش نجمو نديرو لمحمد، ولا نشوفوا ce qu'on peut faire. يا خويا نديرو هذا ما كان. شحال راهي الساعة دوك؟ 10:30 في الجزائر. ايه، 10:30. 10:30. لو كان في ال privé نطلعوه معنا دوكا رحيم، لو كان في ال privé بصح. معليش حسن، معليش، tu programmes une séance، tu programmes une séance و tu l'invites. يا خويا نقصر معاه. والله يا خويا انا واحد suis prêt، انا والله je suis prêt، اي حاجة نجم نديرها له يا خويا. Mardi، بالك jeudi نجيبو رحيم ان شاء الله نقصروا معاه. حاجة نجمو نديروها له اخويا نديروها له، dans la mesure du possible، كيما قال واحد، هذا ما كان. Mais il faut pas laisser هكذا، il faut pas يحس روحو abandonné. OK، راه يسمي عند جمال واقيلا يسالي ولا معليش، دوك نشوفو. C'est vraiment pas le moment de le laisser هكذاك وحده، لا، c'est vraiment pas le moment. Oui. الله غالب الشعب، هذه البلاد ديال ils tirent de toi. شوف، ils tirent de toi، يمصوك tant que فيك نفع يمصوك. كي البقرة، كي البقرة. كي البقرة. يدوا الحليب، كي تنشف يروحوا يذبحوها. نار تنشف يرموك. Personne ne regarde, personne ne pense à toi. Bon, je ne dis pas, donc انا نقول لك انا واش شفت. بالك ربما y a des gens، كان ناس محسنين. Je dis pas ما كانش، ما كان ناس محسنين راهم يخموا عليه، راهم يجروا معاه، راهم واقفين معاه. ان شاء الله احنا نقولوا ان شاء الله، نقولوا هكذا ان شاء الله، ان شاء الله يكونوا ناس محسنين راهم واقفين معاه، قاعدين معاه. Mais j'aurais aimé que يكبروا هاد les trucs هذه، لازم يوسعوها. Faut pas laisser غير dans un milieu restreint برك، غير شي عباد. Il faut que ça soit tout le monde, ça soit الحراش، faut que ça soit les supporters, faut que ça soit كاين واحد القفله ابراهيم كي ما طلعوش، راني نشوف هذيك القفله، سمحوا لي دقيقه.